أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا إلا آدم إل- وإذ قلنا وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إل- لآدم فسجدوا لآدم فسجدوا دي. لآد- لآدم فسجدوا. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا ل- ل- لآدم فسجد فسجدوا لآدم فسجدوا لآدم فسجدوا. لآدم فسجدوا. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة. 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 يا آدم اسكن أنت يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة. يا آدم اسكن يا آدم اسكن أنت وزوجك وزوجك الجنة. شابش. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة. فقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة.
وزوجك الجنة. وزوجك الجنة وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما. وزوجك وزوجك الجنة وكلا من وزوجك وزوجك الجنة وكلا. وزوجك الجنة وكلا وكلا منها رغدا حيث شئتما. وكل وكلا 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 منها منها رغث قد حيث شئتما وكلا منها رغدا حيث شئتما. وكلا منها رغدا حيث شئتما وكلا منها رغدا حيث شئتما. وكلا منها رغدا حيث شئتما وكلا منها رغدا حيث شئتما. وكلا منها رغدا حيث شئتما وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها. जी. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكل وكلا وكلا منها وكلا منها رغدا حيث شئتما. وكلا منها رغد وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا. ولا تقربها ولا تقربها هذه الشجرة فتكونا ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا. ولا تقربها هذه الشجرة فتكونا ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا. ولا تقربها هذه الشجرة فتكونا ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا. ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا. जी. ولا تقربها هذه الشجرة فتكونا
فتكونا من الظالمين فتكونا من الظالمين فأزلهما الشيطان عنها ف- فأزلهما الشيطان عنها فأزلهما الشيطان عنها ف- فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه فأخرج فأخرجهما هما من فأخرجهما مما كان فيه مما كانا فيه مما كان فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو وقلنا اهبطوا وقلنا اهبطوا بعضكم وقلنا اهبطوا بعضكم وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو بعضكم لبعض عدو وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو فقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو وقلنا اهبطوا وقلنا اهبطوا وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين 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 ومتاع إلى حين ومتاع إلى حين ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين ومتاع إلى حين ومتاع إلى حين अब दोबारा शुरू से पढ़ते हैं وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس وإذ قلنا وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم لآدم فسجدوا وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا
إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. أبى واستكبر وكان من الكافرين وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فق- فقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما. وزوجك الجنة فكلا منها رغدا حيث شئتما رغدا رغدا حيث شئتما. ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. و- و- ولا تقرب هذه الشجرة فكنا من الظالمين لا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. ولا تقرب هذه ولا تقربا ولا تقربا ولا تقرب هذه الشجرة فتكون فتكون من الظ... فتكون من الظالمين فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. فز... ف... فأزل... فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو فقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين مستقر مستقر ومتاع إلى حين. مستقر ومتاع إلى حين ومتاع إلى حين. ومتاع إلى حين